السلام عليكم حبيباتي. ان شاء الله اليوم جيت لكم بواحد الفيديو اللي جديد لواحد البسبوسه او كيكه كتجيب الحامض وكتجيب الكوك، كتجي رائعه وزوينه. كنتمنى تعجبكم وترقكم، ولا حبيتوا هاد الوصفه تبعوها من الاول حتى الاخير، تبعوا هاد الفيديو من الاول حتى الاخير باش تشوفوا الوصفه كيفاش جاكم وتجربوها ان شاء الله، وغتجي زوينه ان شاء الله. وندوز ان شاء الله على بركه الله المقادير عندنا 4 ديال الحبات ديال البيض، عندنا واحد 2 حامضات معصرين وكملناهم بالماء، 2 حامضات معصورين وكملناهم بالماء. عندنا واحد الكاس ديال الزيت الروميه بما يعادل 150 مليلتر. عندنا 2 كيسان ديال الفورس، مني غنبداو نخلطو فيه ما نعطيكم شحال من معلقه. عندنا معلقه ديال لزاز ديال الحامض، عندنا هنا كاس ديال السنيده، عندنا هنا كاس ديال السميده رقيقه، عندنا هنا 2 فاني بوزن 7 غرام، وعندنا 2 خمارات بوزن 7 غرام 7 غرام يعني 14 غرام. عندنا هنا 8 المعالق ديال الكوك، عندنا هنا 2 معالق ديال مايزينا ديال النشا الذره. ندوزو على بركه الله الطريقه كنشدو هاد 4 الحبات ديال البيض، كنشدو بحال هكا، كنديرو معاهم سنيده والفاني، ونبداو نقربو هادشي. بعد ما خلطنا هاد السوائل نحيدو هاد البلونجور، نحيدو. ممكن ديروا الميكسور، ممكن ديروا اي حاجه. كنشدو الطراب العادي، كنزيدو النواشف، كنزيدو هاد 2 معالق ديال المايزينا، كنزيدو هاد 8 معالق ديال الكوك، كنزيدو هاد 2 خمارات، هكا. وغادي نبداو دابا ونديرو هاد الكاس ديال السميده وغنبداو نخلطو. ونبداو نزيدو في السميده، نبداو نزيدو في الدقيق دابا. زدنا هاد الكاس ونخلطو ونشوف. دابا نزيدو الكاس الاخر، يعني داكشي مضبوط. صافي ونخلط. هذا هو القوام ديالها. كتجي زوينه بنسمه الحامض، كتجي زوينه يعني الا احترمتو غير المقادير غتجيكم رائعه وزوينه. يعني شويه كتكون النسمه مبدله وكتكون دابا كنجيبو المول ديالنا،
المول ديالنا اللي كنكونوا دهناه بشويه ديال الزبده والسميده. كنهزو من الفوق لتحت كنخوها. بعد ما خويناها في المول ديالنا دابا ان شاء الله غندخلوها طيب، وبعد ما ان شاء الله من بعد 45 دقيقه. هانتوما سيداتي بعد ما طابت ديجا انا كنشعلو عليها غير من التحت حتى كطيب، عاد كنحسوا بها صافي طلعات بدات كتحمر الفوق، عاد نشعلو عليها شويه من الفوق. ومني خرجتها بحال هكا هذا هو الشكل ديالها. ومني خرجتها دهنتها بشويه ديال العسل، ودرت هاد الوريضه بحال هكا وخويت الكوك باش نربح الوقت. خويت بحال هكا كيجيو وريضات بحال هكا كتجي كتخوي هذا هو التزيين ديالها باش كتعرف بان راه فيها الكوك من الداخل. هذا هو الشكل ديالها اللي كتجي زوينه ورائعه. كتجي هانتوما زوينه، كتجي دايره ما كتجيش، كتجي خفيفه. بواحد لايك وتبارطاجيو الفيديو مع الاحباب والاصحاب واي الناس اللي كتعرفوهم، وداكشي باش تعم الفائده للجميع. لان هاد الوصفه زوينه، بس يعني كندير شي حاجه مميزه اللي ممكن ياكلها اي واحد. نتمنى تعجبكم، وما تبخلوش عليا بواحد لايك وتبارطاجيو الفيديو مع احبابكم وصحابكم، وتدخلوا لاشين ديالي وتشوفوا الفيديو ديالي وتابوناو عندي في لاشين، وتكليكيو على الجرس باش تابوناو عندي، باش اي ميساج ديالي اي فيديو لحت ديك الساعه كيوصلك تشوف فيه. وشكرا بزاف.